سلام، مرحبا بكم في قناة تعلم اللغة الإيطالية بدارجة المغربية. اليوم عندنا الدرس السادس، غادي نشرح لكم فعل essere يعني يكون، وغادي نعطيكم جمل مثالية باش تفهموا أكثر. هذا الفعل كيتستعمل بزاف في الحياة اليومية، بحال منين كنقولوا أنا كنكون وأنت كتكون، وكنديروا به أي حاجة في الحالة الشخصية والمهنية. هانتوما تبعوا معايا وغادي تفهموا مزيان. تصريف فعل essere في الحاضر: Io sono، أنا كنكون. Tu sei، أنت كتكون ولا أنتي كتكوني. Lui، lei è، هو كيكون، هي كتكون. Noi siamo، احنا كنكونو. Voi siete، نتوما كتكونو. Loro sono، هما كيكونوا. هاد الفعل خاصكم تحفظوه حيث كيتستعمل بزاف وغادي يسهل عليكم بزاف ديال الأمور. نعطيكم أمثلة باش تفهموا كتر. Io sono felice، أنا فرحانة. Tu sei stanco، أنت عيان للولد، ولا stanca يعني عيانة للبنت. Lui è medico، هو طبيب. Lei è studentessa، هي تلميذة. Noi siamo amici، احنا صحاب. Voi siete felici، انتوما فرحانين. Loro sono marocchini، هما مغاربة. هنا كنكونوا سالينا الدرس ديالنا، كنتمنى تكونوا استفدتوا. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ليا abonner. باي باي.